السلام عليك يا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام يا وبقي الليل والنهار أسعد علينا مظلوم كربلاء في مصائب سبيل سرورك التي لمس عاشوراء تصديق وجهك يوشكين أتركوا على الله أترككم على الله نسكت سيد ساتني لتكويت سيد ساتني من جدلا على البنان جد زينب يا مسلم العساتي شستمسي يا مسلم الدلواتي شستمسي يا الوداع مظلوم كربلاء لمالك وسيد زينب يعني شيء يعني تعالى ما تمهره अगर अली ताला चाहता है वल्लाह रोया ज़मीन में मोहम्मद अज़रुकुम अल्लाह करबला के सिकने होंगे हुसैन अली को मौजूद होने में सुबिलावे सुना इस गली का सवाल गोंबे का इतना सफा यामला नस्री मौजूद ज़ैनब का सवाल मालम या आखिर जज्बान नहीं चलेगा तो यहाँ कुछ ठीक तो नहीं कर रही है वसीयत कोई तो Allah Hussein
aynı bahsedeceğiz. O sevgisi, o sagayı Nabi, o sagayı Zahra'yı, o sevgisi o çocuğu, o sevgisi, o sevgisi kazanma, o numayı kazanma, o sevgisi kazanma. Suyum o çocuğu, nana savaşı yatsıcı, götürüyordu. Yeni dostlar bu bir kadur bu bin, yeni dostlar bir kadur bu bin. Allah, o sevgisi Rabbi Sultanah'ı kasavar, Sultanah'ı bombada ameliye. Sultanah'ı bombotçu ve sedanatmaya. Sakina'yı mazlumaşı, Sakina'yı mazlumaşı, Sultanah'ı bombolacı ve namaliyat vermek. Ve Sultanah! Hangisi gibi havada bakın. سكينا زينا بحوالنا حسين مخيم من اليوسف ميدان كارزان جون الشخص حسين علي شجاع البستان يطلع يا قدف ومن ساعة نعيني جزرة ليش عملكوا فرق أكان يوم حسين منازي أساسنا شعملكوا في موجة رب جدبن والله علي بوجه منا قلبي من درت درك الله كوش حكم سيساتر ليش عملكوا فرق لحبي مدايت كان يرضي إجارته شلت كان يسي إجارته ليش عملك كان يرضي يوم سهرا يبيقوا كربلاء كجبتوا تنعزوا سيبايا وبعضوا يبقى يرضي إجارته ليش عملك نتيجة بيان بيا زول مرديتك وزولي بشري زولي بوعدك وزولي زعبانك بشري بشري بيان بيا إمامة سندوقك لعين سيدني برشيتي بردان وزولي سيدة سلطنائي مدينة سبحانه مزمونات الدفع سبحانه مزمونات Allah, Hussein, Ziyadiyah Matusha, Ziyadiyah Matusha for Mirambo. Hati bege bisi nidati tahalu. Allah kad khudil al Hussein bi Karbala. Allah azumi al Hussein bi Karbala. Hussein Ziyadiyah Sultanah bi Karbala izah zamin ke shakhs. Sukayna mazlumat tehlik, Zainab tehlik, Zainab la bilmet ta'awud tijasay, bilmota bunne bashanmet. لما نلقوا النتيجة بيان بيا الله أكبر إمام زمان ناسي زيارة نعيم تسلم والشمر جالس على صدري نيمو حسين بلان بوليكا شمس نزل لوكو يعزز ناري زينب زبريات ليو مرزان أنا جعل بيت بينا نيمو حسين سبعكم أشهدكم على الله أشهدكم على الله حسين يزكى سلطناته يزكى لوكشونسه خيمة على حسين يجوا لهم سكينة مظلومة وشحنة شاشة سلطنة يجوا سكينة سجن بخمسين سواعد جبت ميمو حسين لسواعد بيت بابا لسواعد بيت ليه سلطنة ميمو بدأنا جاوبي وغنى Saya ahli mana? Saya mau nikah ni yang tadi.